هذه حرب إبادة. أنتم تسمعون الآن، تسمعون القصف في داخل المخيم، تسمعون القصف في داخل المخيم. القصف لم يتوقف على مدار الساعة. ها هو بيت أهلي وبيت إخواني. أتينا إلى هنا فكانت بنت أخي إياد ملقاة هنا، واعتقدنا أنها بصحة جيدة، وطبعا استشهدت رحمها الله. وكان أخي نائل وزوجته استشهدوا في هذا المكان، وأخي إياد وبنته استشهدوا في هذا المكان، وزوجته وثلاثة أطفال صغار كانوا تحت الركام. أنا أحكي لكم من هذا المكان وأنا والد الشهيد محمد الضرة الذي استشهد في تاريخ 30/9/2000 أمام مرأى العالم، وما زال مشهد محمد الضرة يتكرر يومياً.